السلام عليكم، معاكم طارق. طبعا هذا أول فيديو لي في اليوتيوب. 1977 C3 كورفت شغال عليها. المهم فكيت الباب، اكتشفت انه عندي القزاز هذا كان مكسور، وانا توقعت انه السيارة وكالة على كلام الرجال، ولقيت هنا قزاز نظفته بالمكنسة. هذا كله كان صدى، رشيته بوي الحين. وهذا كمان كان معدوم وشغال على السيارة. ايوه طبعا كان عندي مشكلة، القفل اهو يعلق ما يفتح كويس، ظبطته. صار احسن. عندي ذا electronic lock، the wires broken، لازم تتغير. شغال عليها. القزاز ما كان يطلع كويس، كان يعلق. القزاز كان يوصل لين هنا وما ينزل زيادة. السلك هذا كان تحت القزاز فيمنعه انه ينزل، فكان يشد عليه. هذه حق المرايات، فبعدته وزبطته صار يطلع ينزل كويس. وبس.